هزو في اللون قرا فيديو ياكين نولي هامش راني سين الجمع الصروبان دونك لاديسيون الصروبان. دونك الجمع انزوير دابور انزوير راني سين كان نستخدم الاعداد واحد المضربة ابري انا عندي 4 عدد هون. دونك واحد المضربة المعنى تلاقينا أدخل مكان الجمع يعني إذا العدد زائد العدد أدا سن أصغر من 4. نخدم بار إكزومبل 1 زائد 1 إذن 1 زائد 1 يساوي شحال؟ 1 متى زائد 1 شحال يدفع؟ يفقد 2 فوالا دونك يساوي 2. الخدمة 1 زائد 2 1 زائد 2 شحال يدير؟ 1 2 3 صافي 3. هاد الخدمة 1 زائد 3 1 دفع 3 2 صافي شحال 4. لو كانت ولات خدمة 1 زائد 4 ونتسعي غيرها ساعة كانت 30 وسراقينا تلاقات تنزل ابري. دونك ندير الثورة نخدم كان الأعداد على مضربة. لو كانت خدمة 10 زائد 10 10 زائد 10 شحال ديفا؟ تسعة 10 سرنا 10 20. كل خدمة 10 زائد 20 شحال؟ 30. هاد الخدمة 12 زائد 31 شحال ديفا؟ ناد تلقى 12 ايوا تلقى 10 تلقى 2 سرنو 31 دونك 30 أثنتيه 1 أث دونك شحال يديفا؟ تلقى 4 تلقى 3 يفاض 43 فوالا. لو كانت خدمة 1213 زائد 3121 فوالا شحال ديفا ولي 1213 حتى 13 3 10 200 ألف وقد 1213 زائد سناخذ 3121 3000 تحت 3000 خاطر تلقى الآلاف 100 تسع 20 أثنتيه 1 أتسع شحال يديفا؟ باقي 4 باقي 3 باقي 3 باقي 4 يفقد 4334. دونك ثلاثة باقي فهمم نرنو العد نقارو عندهم بار اكزومبل 12300 بون كا 123000 و103 123000 بس نرنو 210000 و230 فوالا. دونك هذا شوز 123103 زائد 210000 شحال ديفا؟ غادي نخدم ديجا مزوارو ناد 3 0 واقي 1 باقي 1000 ثاني 30000 ثاني 200000 ثاني نو ثاني 20000 ثاني 100000 فوالا 123000 و103
فوالا. باش راس نرنو 210,000 210,000 داك زيرو تاع و 230 أتنتيه 200 أتنتيه 30 داك ستانو زيرو خاطر زيرو داك. دونك شحال يدفع العدد؟ يفقد 333,000 و 333 333,000 و 333. فوالا. دايم دونك ثلاثة كيف فهمم أميش نخدم اسم ريلي الجمع الأعداد العدد زائد العدد اللي تتفق أصغر من 4. ما أصغر من 4 يسهل يكشري كان نلعب ثورة ما إلا نعدي اللي بي نيرون تيكا داكيا تي 65 خاطر تيكا داكيا قررت لي بي اونير أيغار اونير باسكو كل يوث ثاقينا الواحد ثاقي 10 ثاقي 1000 ثاقي 100 ثاقي 1000 ثاقي 10,000 ثاقي 100,000 انسي دو سويت. فايكس نتقارن اونير مي تيكا داكي سيدي بي كينير أيغار كينير معناه تا خمست ثاقي 5 ثاقي 50 ثاقي 500 ثاقي 5000 50,000 500,000 50 مليون انسي دو سويت. دونك ثورا نصر نمشي نستخدم لي بي كينير تيكا داكي هاد الزويره كان تيكا داكي لي بي اونيتير باسكو تيكا داكي قرات لي بي اونير ما إلا لا بينيا الواحد تقارناش اونيتير ثاقينا لي بي اونيتير مي تيكا داكي سيدي تي 10 ثين دونك سيدي بي اونير ماشي اونيتير تيكا داكي كود لي بي اونير مي تيكا داكي كاين ساعات لي بي اونيتير بون سي با امبورطون. نخدم ثورة ما نجمع سين الأعداد أدي فوق أكثر من 4. عندهم باغ إكزومبل 3 زائد 2 شحال أدي فوق 3 زائد 2 3 زائد 2 ذاك ثورة أني سين نستخدم لو كومبليمون للعدد 5. بون 3 غتنتيه 3 زائد 2 ما نروح غداوي 2 نتفا ولا شي ثنت دونك واش راه خدمه خاطر صغيره 2 كي مشات خدمه الزريغ بلي 5 ناقص 3 يساوي 2 نو الزريغ بلي 2 يساوي 5 ناقص 3 كيف الزريغ بلي 2 يساوي 5 ناقص 3 خاطر واقي مقارن واقي ديال الكومبليمون من 2 ل 5 دونك ثاقي شحال راس نرنو 2 كينا باش نلحق 5 دونك واقي مقارن الكومبليمون. فوالا نناد بغيت نخدم 3 زائد 2 3 غتنتهي لانت 100 2 كيل و 9 غرام دونك كتخدم غير 5 ناقص 3 5 ناقص 3 بمعنى اسرنو 5 وتكسر 3 الفهم كيخدم اسرنو 5 تكسر 3 مارد سيدرا ثاقرني عاس 5 مارد سيدرا تيكا داكيا معنى تكسر عاس 3 شحال يدفع 5. فوالا 3 زائد 2 يساوي 5. ندم العد ناو هاد مع بار اكزومبل 4 زائد 2 4 زائد 2 4 تنتيه زائد 2 2 و 9 غير زريغ بلي 2 يساوي 5 ناقص 3 هيك دونك درنو 5 ودكسر 3 شحال يدير قيمة 6. فوالا ندم العدد ناوي هادما 4 زائد 1 4 فهمتيه زائد 1 وسيغارة نكزرغ بلي 1 يساوي 5 ناقص 4 تاقينا دونك وخاطر 4 يقيد الكومبليمون من 1 على 5 دونك أسرنو 5 أدكسر 4 أسرنو 5 أدكسر 4 صافي شحال يساوي 5. فوالا
هاد خدمة 3 زائد 4. 3 زائد 4 غتنتيه 3 4 و 9 غالا. دونك 4 ينكزر يغبل ليا 4 ذا شوت 5 ناقص 1. دونك اوليو نروح عندنا ديال 4 ذا 9 غالا ادرنو 5 و 6 غيون. ادرنو 5 و 6 غيون. فوالا اشحال باقي 5 6 7. فوالا ندرنو 3 زائد 3. 3 زائد 3 بون 3 لانت فهمتيه ذاك ساعه غير باش درنا 3 كاين ايضا. دونك نكزر غنبان لي 3 يساوي 5 ناقص 2. دونك درنا 5 ودكسا 2. درنا 5 ودكسا 2 شحال يدير 6. هاد الماثورة العدد 4 زائد 4 شحال يدير 4 غتنتيه 4 مزوار خمخ تنتيه 4 في سنة و 9 غالا نمكن نزرع بلي 4 يساوي 5 ناقص 1. دونك درنا 5 ناقص 1 شحال يدير 8. 8 خاطر 5 6 7 8. خمخ 3 زائد 4. 3 زائد 4 3 غتنتيه زائد 4. دونك 4 ينكزر بلي 5 ناقص 1 اوب بون 3 غتنتيه ابري 4 ياكين زرا 5 ناقص 1 صافي شحال يدير 7. ثورة انا عندي نستخدم ولا تيكا ذاكي خاطر ذاكي دا شو خدمة كان الاعداد اسمها جماعة غسيل الاعداد يتفقد الما 9 تفقد 10. لو كان خاطر خدمة باري زمرات خمغ 3 زائد 7. 3 زائد 7 دي فقد 10 ذا قلت ساعة غارة هاي غار موقع. لو كان خدمة 3 زائد 7 يقال سياغتي تخدمة هتنتيه 3 7 يمكن كي داوغ 7. دونك ديجا 5 مثرنو في 6 رنيخت تخصيوت باش يتفقنت 10. دونك داكي اني سين امكن نخدم اي نظام الخدمة 3 زائد 8 سقلينا نسن الكومبليمون للعدد 5. دونك مرد مع العدد شحال رسلنا باش يعوض 5. ثورة نستخدم ثايض ذا شوت شحال رسلنا باش يعوض 10. باقي ثورة نخدم الكومبليمون 10 سقلينا نخدم الكومبليمون 5 ثورة نخدم الكومبليمون 10. فوالا موقع 3 فهمتيه زائد 8 ياكي زرق بلي موقع اي نساء غدا كوكو ديجا مرني غد ثاقي ندرنو ثاقي مازال خاطر شحال يساع مازال 6 كان يقلن ديسبونيبل انت درنا كي قدرنا 8. دونك 8 ياكي شرط خدمه كيني 8 زريغ بلي 10 ناقص 2. فوالا واكي 2 كي دا شوت ذي الكومبليمون 8 غير 10 سقدين نخدم غير 5 تورا خاطر ساعه غير داك 5 دونك غادي غير تقدر ندير 10 ثين خاطر تاكيد الواحد تلاقي 10. فوالا دونك 3 ياكي ثنتيه 8 ياكي وليت خدمه 8 ماشي 8 راه خدمه الخدمه 10 ناقص 2. باش انت 10 ناقص 2 الخدمه 10 وتكسر 2 شحال يدي ريزولطا يفيد 11. فوالا دورا الخدمة 7 زائد 4. 7 غتنتيه 5 خاطر مايلة ديجا العدد أكثر من 5 ديريكت تزويراك 5 غتنتيه 7 زائد 4 ولا شي هكذاكي نسايا غارة خاطر ساعة كان سناث الجملة درنا أكثر. دوك 4 يقاشر الخدمة 4 زرق بلي 4 زائد 6 يساوي 10. دونك 4 يساوي 10 ناقص 6 هكا. دونك وليا درنا 4
وساعة غير 4 باش ندرنو. دونك درنو 10 وتنقصها 6. فوالا موقع لما كيرنو 10 هوب رني 10 تولي قد تنقصها 6 باش تنقصها 6 هتكسا 5 داكي هتكسا يوث داكي شحال يديفا يفغيد داكي واحد صافي 11. هاد الخدمة 7 زائد 8 زائد 6. 7 يسهل أتنتيه تلقيت 7 ثورة الخدمة 6 باش درنو 6 وثنت ساعة غير ساعة كان سنة كاني مازال داكي. دونك وليت الخدمة 6 نكزر بلي 6 يجي شوت هذا 10 ناقص 4. دونك درنو 10 وتكسر 4 درنو 10 وتكسر 4 اوب وزمر غير تكسر 4. دونك وليت تكسر 4 ثاقي ولاش داك 4 باش انتي تكسر. دونك اش راه خدمة تكسر 5 ودرنو يوث خاطر 4 ياكي 10 ناقص 4 يقول ساعة غير نكزرها بليت 5 ناقص 1 4 ياكي. دونك وليت تكسر 4 نو تكسر 5 ودرنو يوث خاطر ثاقي لو كان نكسر أقواس هاكي وزرها غير ما تسلم الأقواس نهالا ناقص. دونك زائد 5 ناقص 1 نو ناقص 5 زائد 1 فوالا 6 يساوي 10 ناقص 4. اسمي نروح غتكسر 4 ولا شي ثنت. دوك اش راه خدمة غتكسر 5 ودرنا 1 غتكسر 5 ودرنا 1 شحال يفض 13. هاد عاود المثال أماكي 8 زائد 7. 8 يسهل حتى 5 نتيح 3 تلقي 8 ثورة زائد 7 زائد 7 ياكي باش 7 يساوي 10 ناقص 3. بون وقد يفا ديريكت 7 يساوي 10 ناقص 3. دونك أوليو تخدمها 7 اش راه خدمة تخدمها 10 وتكسر 3 تخدمها 10 وتكسر 3 صافي شحال يديفا يفوت 15. عندنا 6 زائد 9 6 زائد 9 شحال يديفا 6 نتيه 9 غير داك 9. دونك اش راه خدمة 9 زريغ بلي 10 ناقص 1. دونك درنا 10 وتكسر 1 شحال يديفا يفوت 15. دورة هاد عديغ 100 هاد تستخدم غير الأعداد على مدى 100. تلاقي ثورة نكوماسا نتدم لي زيكزومبل كان هكا الياتوار. عندهم باغ اكزومبل 321 زائد 735. نمشي نريد نحسب واك 3021 321 أسرنو 735. دونك ديجا ثورة يمكن نخدم توجور نزوير قل شفرة مقرح أنا ذاك مقرح عند المئات. دونك نزوير 700 دونك ثورة يقدر نوضي 700 ساعة 500 ثاقي 600. دونك لانت ديسبونيبل لانت 600 ذا شو يمكنني حوايج غير قادر نوصل 700 وثنت ساعة غارة. دونك اش راه خدمة 700 ياكي الدم غيوث سياكي تكسر 3 داكي أي غار باسكو زريغ بلي 700 يساوي 1000 ناقص 300 ناغ 7 يساوي 10 ناقص 3. ما إلا التخميم كان هكاكي الوحدات وليا دينا 700 ومدينا كان 7
دونك داكي كيبغي غادرنوغ 7 و9 غير داكي. دونك كدرنوغ يوث داكي تكسر 3 داكي، خاطر 7 يساوي 10 ناقص 3. فوالا سي بون. السؤال غسواكينا تورا روا قال 10 تدرنوغ 30 داكي درنوغ 30 و9 غير. دونك اش راه خدمه درنوغ 50 وتكسر 20، خاطر 3 ياكي يساوي 5 ناقص 2 ناغ 30 كينا يساوي 50 ناقص 20. فوالا دونك 3 ياكي اش راه خدمه هاد خدمه زائد 50 ناقص 20. سي بون. تولدو غير 5 ياكينا 5 ياكي تيتشدرا سي بون خلاص. دونك داش تعاد داكي يفقد 1 0 5 6. دونك 1 0 5 6 يفقد 1056. ندم العد ناظر. عندنا 7800 78,104 زائد 123,615. هلا و17. هاد الزويرة غتخاف حبال عاد داك مزوارو لنادم ساعة 4 داكي 0 داكي 1 داكي 8 داكي 7. فوالا دونك 78,104 زائد 123,617. 100 ديجا 100,000 3 داكينا سي بون. السؤال هو كاين ثاقي سي بون. رنيخت تورا رميتينا كينا اسكو لانت ثاقي 200 كيك 700 لانت نترنو باين فرقت الواقينا. تورا درنو 3 ياكينا داكي قادر نوغ 3 و9 غير. دونك اش راه خدمه الا قادو غير غاد درنوغ سيا دا نسيا كو سيا غير. دونك الا قادو واحد يواغ سياك ثاقي 3 ياكي مكرت نخدم 3. دونك إذا قدرنوه 10 وتكسى 7 باقي درنا 3 لا قرنوه 3. دونك اش راه خدمه إلا قدرنوه 10 وتنقصها 7. دونك إلا قدرنوه 10 داكي وتنقصها 7 داكي ميلا كي داكو ساعة غير 10. دونك باش درنوه 10 داكي إلا قدرنوه يوث داكي تكسر 9. بون عاد نعاود باش درنوه 3 داكينا إلا قدرنوه داكي 10 وتكسر 7 داكي مي باش درنوه داكي 10 وتنتسع غير. دونك إلا قدرنوه داكي يوث وتكسر داكي 9 ادفدو كتاكينا لان باش درنوه داكينا 3. دونك إلا قدرنوه يوث داكي تكسر 7 ديجا تكسر 7 تنزوالو ثاني تكسر هي كسرت 7. إلا قدرنوه يوث دا مي داكو ساعة غير درنوه يوث كفانت. دونك اش راه خدمه درنوه يوث داكي وتكسر 9 داكي خاطر واحد اللي داكينا يساوي 10 ناقص 9. فوالا فريقت الواكي فردو غالا غير 6 ياكينا 6 تولدا لانت يسهل هاتنتيه درنا ثنت ذاكي درنا 1 ذاكي درنا 7 ساعة كان 5 ولا شي ثنت. دونك اش راه خدمه 7 ياكي درنو يوث ذاكي وتكسر 3 هنا كاين خاطر 7 يساوي 10 ناقص 3
10 ناقص 3. باين فرق تكلوية داكي. دا شوي يديفغ العدد، داكي يفقد 1، داكي يفقد 2، داكي يفقد 5 6 7، داكي يفقد 1، داكي يفقد 0، داكي يفقد 2، يفقد 201,721. نرنو ليكزامبل نافع. عندم عندم عندنا القرآن شوية تقدم معكم الحاجة دي من القرآن. 6 7 5 3 12 زائد 7 8 1 0 7 8. دونك 675,312 زائد 781,078. ديجا هاد الخدمة على العادة كاع مزوارة. عندنا داكي اللي عند 2، داكي لا 1، داكي لا 3، داكي لا 5، داكي لا 7، داكي لا 6. فوالا دونك العادة مزوارو زائد 781,078. هاد الزويرة ديجا ديك 7 ياكي دا صار ديك درنا 7 و 9 غير 7 ياكي باش تفرو يدس يجي لق 7 ياكي يمكن يبغى درنا 7 ذا خاطر قليلة داكي اللي غدورة 7 و 9 غير 7 ساعة كان 3. دونك اش راه خدمة هاد الخدمة 10 ناقص 3 هكا 7 يساوي 10 ناقص 3. دونك درنا 10 داكي و تنقصها 3 داكي 100 و 9 غير تنقصها 3. دونك اش راه خدمة وليا تنقصها 3 درنا 5 ودكسا نو وليا تنقصها 3 تنقصها 5 وسرنا 2. دونك تنقصها 5 وسرنا 2 هو كي ناقص 3. سي بون سولي واكي تعرضو على 4 8. دونك اني ذا ذاكي 8. دونك درنا 8 اسكولانت ولاش 8 ذاكينا ساعة كان 2. دونك هذا شوين 8 زرا بلي 10 ناقص 2. دونك هذا 10 درنا 10 داكي وديك صار 2 داكي سي بون. داكي درنا 1 تورق ليه ذا درنا 1 هذا فريختي يدس ثورة عقليه هذا داكي شحرنا درنا 0 سي بون. هاهي ثورة عقليه هذا داكي درنا 7 لانت ديجا 5 داكي سنات داكي لانت دونك راني خفنت تنقال درنا 8 درنا 5 6 7 دروس ساعة غير 8. دونك اش راه خدمة ولي درنا 8 درنا 10 ناقص 2 خاطر 8 يساوي 10 ناقص 2. اش راه خدمة نقول درنا 8 هاد خدمة 10 ناقص 2. دا شوت النتيجة داكي تفقد 0 داكي تشور 9 داكي 3 داكي 6 داكي 5 داكي 4 داكي 1. دونك شحال يدفع تفقد 1,456,390. درنو ليكزومبل انكارو. درنو المثال انكارو باش نسالي اصلا فيديو هاكي للجمع.
هاد الدماغ 7 3 6 7 5 2 1. دونك إذا جوج واقعين 7,367,521 زائد 1 2 0 7 8 3 9. هاد الحفاظ جا مزوارو. لقينا ساعة 1 لقي ساعة 2 لقي ساعة 5 لقي ساعة 7 أبري ساعة 6 أبري 3 أبري 7 زائد واقينا. دونك ديجا واقي باش الخدمة. دونك غندير ليها نقليه هدا تسمى قرا لينا كاينه. درنا واحد سوله ثورة دا درنا اثنين قرا لينا كاين باش درنا اثنين ساعة ديجا شحال يقلان لان 6 او كي زمرات ندرنو باش اثنين كاينه. دونك زمرات تخدم خاص 5 يتسمى داش اثنين استرنو الكومبليمون ينسى 5. دونك درنا 5 ناقص 3 وقيل 2 يساوي 5 ناقص 3. هاي باقي درنا 0. دونك سي بون ثورة هذا درنا 7 باقينا 7 ساعة كانت 2 ساعة غير 7. دونك كل درنا 7 درنا 10 وتنقص 3. فوالا 7 يساوي 10 ناقص 3. فوالا 7 يساوي 10 ناقص 3. 10 تنتهي لانت رني خدمت تلقى تنقصها 3 باش تنقصها 3 وتنتسعي غيرها. دونك اش راه خدمة هاد تنقصها 5 ودرنا 2 خاطر يمكن اذا جينا بغينا كي بغات تنقصها 3 وتنتسعي غيرها. دونك 3 يقول لي تنقصها هاد تنقصها 5 ودرنا 2 الوقت ناقص 3 خاطر ناقص 3 يساوي ناقص 5 زائد 2. فوالا لقينا ناقص 5 غتنتيه زائد 2 غتنتيه سي بون. السؤال هاد واقينا ثورة دوغا غير دونك قليه لا سرنا 8 باقي ساعة كان 4 ساعة غير 8. دونك اش راه خدمة إلا قدرنا نغيو سيا باش خاطر 8 يساوي نعرفو باقي بغا درنا 8 ساعة غير ساعة كان 4. دونك 8 كنزرع بلي 8 يساوي 10 ناقص 2. دونك 8 وليا الخمار 10 ناقص 2. دونك درنا 10 باقي تنقصها 2 باقي. دونك ديجا باش درنا 10 امشي وساعة غير يوث 10 نين باقي هاد 5 ويكسر 4. دونك موقع ثلاث قلينا كا خاطر لو كسرنا 10 ثاقات تغلط 50 حتى فوالا تما كاين خاطر 10 واحد يساوي 5 ناقص 4. دونك داين 10 يقدر ناخذ تولي قد كسر 2 يمكن راس نقصها 2 دقيقة وساعة غير تنقصها 2 يمكن نزرع بلي 5 ناقص 3. دونك ناقص 2 يساوي ناقص 5 زائد 3 خاطر وليت تنقصها 2 باش راه خدمة تنقصها 5 وسرنا 3 تنقصها 5 وسرنا 3. فوالا دونك سي بون السؤال هذا واقع دور نغادر واقع هذا قدر نوع 3 مكرر نوع 3 وساعة غير ساعة كانت 2 زرع بلي 3 يساوي 5 ناقص 2 ولي درنا 3 يعني داك اللي لا داك اللي ولي درنا 3 ماشي 3 درنا هاد خدمة زائد 5 ناقص 2 زائد 5 ناقص 2. فوالا السؤال تورا تروح على درنا 9 درنا 9 وساعة غير ساعة شحال 1 2 3 5 يجي 8 كان يقلان يمكن 9 يجينا زرق بلي يساوي 10 ناقص 1 10 ناقص 1 معناتها درنا 10 دقيقة وتكسر 1 دقيقة. السؤال
شحال يدفع العدد؟ داكي 0 داكي 6 داكي 3 داكي 5 داكي 7 داكي 5 داكي 8. هي غير 8 خاطر 5 6 7 8. شحال يدفع هكاك؟ يفقد 8,575,360. فوالا دونك جيسبر تفهم الجمع اميك. ثورا انا عندي لا فيديو نيضن